ازيكم يا جدعان عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأفضل حال. انا احمد ابراهيم وده فيديو جديد في قناتي. ما تنسوش تصلوا على النبي، ويا ريت لأول مرة تشوفني وعجبتك الفيديوهات يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. مش عارف مستني ايه. طبعا اسف على التأخير. قبل اي حاجة حابب اقول كلمة بس. كام سنة كده طلاب تالتة ثانوي، بقول لكم ان انتوا عملتوا اللي عليكم. امتحانات عارفين انها صعبة، امتحانات ما كانتش سهلة وده الطبيعي ان هي امتحانات ما تكونش سهلة، ده طبيعي. فخليك فخور باللي انت عملته، ما تخليش اي حد يقلل من اللي انت عملته او تحس ان انت ما عملتش. انت عملت اللي قادر عليه وبس، ولسه قدامك مواد تاني ان شاء الله. ربنا هيكرمكم وتحققوا اللي نفسكم فيه. فخور بيكم والله، فخور باللي انت عملتوه. الكلية برضو ما هي الا وسيلة، برضو هفضل اقولها لحد اخر يوم. الكلية ما هي الا وسيلة، بس انت عندك اكتر من وسيلة تاني. كان زمان الكلية هي الكلية هي حياتك بس. الانسان اللي معهوش كلية انسان مش ناجح. لا دلوقتي في مليار طريقة تنجح منها، في مليار طريقة غير الكلية. بس خليك فاكر ده، خليك فاهم ده. الشخص اللي حاطط كل طموحه على الكلية هو الكلية اللي هتأثر عليه. انما انا هاخد الكلية وهكمل عليها. الكلية زي الاساس هكمل عليه، بس عادي لو مفيش اساس هعمل اساس غيره. فاهم الفكرة؟ متنسوش تدعوا لاخواتنا في فلسطين واخواتنا في السودان، ربنا ينصرهم يا رب ويسدد خطاهم ويسترهم. فيديو النهارده هنتكلم عن ازاي تبدأ صح عموما، ازاي تبدأ صح في حياتك، في كل حاجة ازاي تبدأ صح. هنتكلم عن حاجات كتير، فالتايم لاين متقسم. شوف انت انا حتى عايز تروح عليها روح يا باشا. بس انصحك تكمل الفيديو كامل عشان تستفيد اكبر استفادة. وبإذن الله الفيديوهات هتكون بشكل اسبوعي، هحاول بإذن الله. بس قبل ما ابدأ حابب اشكركم على اخر فيديو، ردة فعلكم على اخر فيديو نزلته. انا حقيقي فخور والله، مبسوط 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 والله. شكرا لكم. ازاي تبدأ صح؟ رقم واحد، النوم والصحيان بدري. عشان اي انسان طبيعي لازم يكون مظبط نومه عشان تعمل الحاجات اللي عليك. يبقى اول حاجة النوم. ظبط ميعاد نومك بسرعة وببساطة، لان مش محتاجة فزلكة كتير. اظبط نومك، مثلا هتنام على الساعة 10 بالليل، تصحى الساعة 6 الساعة 5، بس انصحك تصحى على صلاة الفجر يعني. تنام بدري، تصحى بدري. اظبط نومك قبل النوم بخمس ست ساعات كده، مشربش كافيين عشان اعمل لك ارق ما يخليكش تنام بدري. انت بتتكلم جد؟ يعني يستحسن في النوم اول حاجه اللي هو النوم بدري والصحيان، تظبط النوم. تاني حاجة بعد ما صحينا هنصلي، يبقى تاني حاجة الصلاة. عشان حياتك عموما تكون حياة منظمة حياة مرتبة، الصلاة أهم حاجة. الصلاة بينك وبين ربك، اتصال بينك وبين ربك. يعني انت بتتكلم اللي خلقك. سلام على الجمال والله. يعني انت تخيل انت مثلا بتكلم ولله المثل الاعلى، بتكلم حد كده رتبة او حد مهم. يا سلام على الفرح، ما بالك بتكلم اللي خلقك. خلق البشر كلها والخلق كل حاجة حواليك. فالصلاة مهمة. بجانب ان هي جانب روحي، هتحسسك بأمان وبراحة بطمأنينة بحاجات كتير والله. بس الصلاة، وعشان الصلاة هسيب لكم لينك بودكاست تذوق العبادات برضه هيفرق، اسمعوه هيفرق معاكم. الصلاة هتخلي الصلاة ان شاء الله هتكون في الصلاة في خشوع تام. بعد ما تصلي تنظم يومك، تكتب مهام تاسك. انا النهارده والله النهارده معايا كورس انجليزي، معايا كورس برمجة. اهم حاجة تنظم يومك. اول ما تصحى كده في ورقة يا باشا، ورقة اكتب عليك انت عليك كام مهمة، عليك كام تاسك، ايه اللي عليك النهارده المفروض تعمله، وتعمله تكتبه في اليوم بس. ويا سلام عاد لو تعملك مثلا مهام اسبوعية، يعني تاسك اسبوع كده. مثلا الاسبوع ده عايز انزل فيديو، تمام. والاسبوع ده مثلا عايز اتمرن 5 مرات، فالخمس مرات سبت تلات خميس. فدي حاجات هتنظم نفسك. لما تكون منظم ومرتب انت عايز تعمل ايه، هتلاقي نفسك بتعمل ده. اي نعم مش هتعمل الجدول بنسبة 100%، ده طبيعي، بس تعمل 70% وتنسى 30%، ولا تعمل 30% بعشوائية يعني من غير ما تعمل جدول، تعمل 30% أو ممكن أقل وتسيب ال70%. وهنا هتكون في ضغط ان انت ما عملتش حاجة، وهنا ساب كتير. فاهم حاجة تبقى انت عارف انت بتعمل ايه، وهتيجي بعدين هتبص تشوف نفسك انت عملت ازاي، ايه مدى نشاطك، ايه مدى حيويتك، ايه مدى انتاجك في الاسبوع كامل. فاهم حاجة تكتب انت هتعمل ايه، مطلوب معاك تمرين مثلا كده. فهنشوف المهام التانية، انت شوف انت هتعمل ايه فيهم. تمام كده ظبطنا النوم وبدأنا نصلي الحمد لله. تالت حاجة الرياضة. قسما بالله قسما بالله الواحد بدون رياضة، أنا ساعات بتمرن في البيت اللي هو كام تمرين كده. الفترة اللي ما بتمرنش فيها بحس إن أنا عجوز، عندي 70 80 سنة.
مش عارف اذاكر مثلا، مش اللي هو قاعد كده ضهري وجعني مش عارف. فالرياضة بتحرك لك جسمك، تحس ان انت نشيط، بجانب النشاط العقلي. جرب رياضة كل يوم كده، حتى لو 20 ضغط 30 ضغط. الضغط في ناس هتستصعب الرقم، التمارين الضغط بتجيبها بالتمرين، اي حاجة بتجيبها بالتكرار والتمرين. يعني النهارده مثلا هعمل 5، بكرة 6، كده هتوصل لل30 وتوصل لاكتر كمان لو انت كملت على التمرين. يعني اهم حاجة المواظبة على التمرين والرياضة. فعشان الرياضة تحسس لك وتنشط لك دماغك، اكيد لازم تمارسها بشكل منتظم وشكل متكرر. رابع حاجة معانا القراءة. مهم تكون عندك مهارة القراءة. أنا المهارة دي ضعيفة عندي، فبإذن الله أقويها. ممكن تنظم لك 10 دقايق في اليوم، يعني 10 دقايق 5 دقايق قراءة، صفحتين على حسب. خامس حاجة التعلم. التعلم هو اللي بيطورك، بيغيرك، بينجحك، بيخليك تتطور تستمر. الإنسان لما قرر إن هو بطل يتعلم في حاجة، انسى الحاجة دي خلاص، هو خلاص فقدها. يعني مثلا إنسان بيتعلم برمجة، وصل لحتة كويسة، فخلاص أنا قررت مش هذاكر برمجة تاني، أنا كفاية اللي معايا كده. أنا اعتبرني مش مبرمج، اعتبرني ما أعرفش أبرمج. ليه؟ لأن البرمجة بتتطور، في حاجات بتنزل برمجة، وأي مجال حيوي يعني بيتغير مستمر النمو. فأنت تيجي عند حتة تقف، اديك وقفت هنا، في كات هيكمل. انت واقف هنا خلاص، فاتك القطر يا باشا. خلاص. فأهم حاجة التعلم. شوف انت شغوف بأنهي مجال، برمجة، تصميم، دي مجالات الشغل، دي مجالات غير الكلية، يعني ممكن تشتغل فيها، تشتغل تطلع فلوس أحسن من الكلية والله. يعني في مجالات كتيرة، فما تقفش عند الكلية تسأل. رقم 6، تقليل السوشيال والهاتف. الهاتف بياكل يومك، وانا باكل يوم والله، بياكل يوم واكل ابن لذين. فعايزين نقلل الهدف، لان التليفون، عايزين نقلل استخدام التليفون والسوشيال ميديا. السوشيال ميديا بشكل عام مصممة بشكل ادمان، ان انت تدمن استخدامها استهلاكها. فازاي هنقلل استهلاكها؟ ازاي بستخدم السوشيال؟ الاول بيجي لك نوتيفيكيشن، تفتح الفيسبوك، كمل ساعتين عدوا. اول حاجه لازم تقفل النوتيفيكيشن، الاشعارات، لازم تقفل الاشعارات كلها. فانت لما تقفل النوتيفيكيشن هتقلل الاستخدام ولو بشكل مش بسيط، شكل حلو. فاقفل النوتيفيكيشن. تاني حاجه، لو انت مدمن على الفيسبوك او البتاع، ممكن تحذف الابليكيشن وتستخدم الابليكيشن من المتصفح. هتقول لي ايه العبط ده؟ ما هو احنا عايزين العبط ده، عايزينك تكره الفيسبوك والمواقع التواصل الاجتماعي، لانها بتاكل اغلب يومك. وان شاء الله تكون البدايه الفيديو ده ليكم وليا، يعني الفيديوهات دي بكلم نفسي قبل ما بكلمكم، نصائح ليا، عشان انا برضو بستخدم السوشيال ميديا بشكل متكرر. فانا عايز اقلل استهلاك، عايز اتمرن، عايز اقرا قراءه، عايز اقرا من كتاب. فكل ده ليا قبل ليكم. بس فدي كان كبسوله سريعه ازاي تبدا صح لاكتر من حاجه. فلو الفيديو عجبكم متنسوش تسيبوا لي رايكم في الكومنتات، وانتظروني في فيديوهات جديده، ومتنساش تتابعني عشان تشوفوا الفيديوهات اللي جايه. واخر حاجه، شكرا لكل التعليقات اللي كانت في الفيديو اللي فاتت، ودي احلى كومنتات هسيبها لكم بالترتيب. وما تنسوش تصلوا على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. ويا ريت تكتبوا لي في التعليقات ايه احلى حاجه عجبتكم في الفيديو، وايه الحاجه اللي نطورها. بس، وسلام.